السلام عليكم اصدقائي قناة عم في قصيرة، رجعنا لكم فيديو جديد اليوم. بمناسبة حيجي العيد قلت اصور لكم محلي التطورات الاخيرة صارت ويا هذا المحل، محل عليه الكترونيات. طبعا يدات شغلات، يدات مال بلاي 3 نشوفها بعد شوية حلوات. هاي يدات مال بلاي 3 ملونة، هاي بنفسجيه، هاي سود، عندك حتى الوان اشكال الوان عندي. هاي مال بلاي 4، هاي مال بلاي 3، هاي مال بلاي 3، هاي مال بلاي 3، هاي مال اكس بوكس 360، عندك برتقاليه وبيضه، اكو الوان اخرى. هاي مال بلاي 3 حلوة باش كلش. هاي مال بلاي 4، هاي مال بلاي 4، هاي ماوسات ذني صورناها تقريبا. نجي على الفوق، هاي اقراص مال انمي والعاب مال بلاي 3 copy. هاي اكس بوكس 360 مستعمل، ذني افلام مسلسلات اجنبية. هذين اليدات لاسلكيه عندي، حتى اصلية هم عندي. عندي مال بلاي 3، مال بلاي 3 هم عندي اصلية، بلاي 4 هم عندي اصلية، مال بلاي 5 هم عندي اصلية. عندك مال بلاي 2 هم عندي يعتبر اصلي. عندك اكس بوكس كلاسيك، هاي مال بلاي 2 لاسلكي. هاي مال اقراص مال اكس بوكس 360 فوق ال 500 لعبه تقريبا. عندك هاي مال بلاي 3، هاي الكيبوردات، هذا على 3، صور عامة. ثاني اشياء اخرى، هذا ايباد يسموه بطارية ما تعاطل، فب10 قاعد ابيعها. موبايل عنكبوت ما اعرف مبين هنا، موبايل عنكبوت، كارت شاشة، شغلات اخرى هنا كارت شاشة، حاسبات عن قريبة ما حاجيب. عندك هنا هاي يدها مال بلاي 4، هاي قاعدة مال بلاي 4، هاي يدها مال بلاي 4 اصلية وياها جلدة wire يجيب 50,000، احسب فيها 45. هاي يدها مال بلاي 4، وسبحان الله صاحب صورتها من زمان ما ادري انا عندي ذيك هي، شوفوها ذيك هي، اوه بعيدة. يد اشتريتها. هاي يدها مال بلاي 3 بيضة حلوة، بيضة لونها. عندك هاي مال اكس بوكس 360 wire ذني. هاي يدات كتان قلت لكم عليه، مثل اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا كل مرة يقول لي طيب افواكم، اللهم صل على محمد. هاي اقراص مال حاسبة العاب تجي تي اي 5، اكو ب4 اقراص. عندك هذا اكس بوكس كلاسيك، هاي بلاي ستيشن 2 slim، نوعيتين، واكو نوعية بالمحول واكو نوعية بال wire. و fat، هذا بلاي 2 fat، هذا اكس بوكس 360 fat، وهذا اكس بوكس 360 slim. هاي اقراص مال بلاي ستيشن 4، سايبر بانك، ريد ديد ريدمبشن 2، كرو 2، فيفا 21 مال 5، جي تي اي 5، بي اس، تيكن 7، مورتال كومبات، تيك جود اوف وير. عندك سنايبر، توم كلان، جوست ريكون، ذني جدد كلهم ذني جدد لحد الان. جود اوف وير بس من هنا حيصير مستعمل بعد. عندك سنت درو، واتش دوغ. طبعا سايبر بانك مو جديدة بس اخو جديدة سايبر بانك، حتى يجي وياك كتالوجات. فار كراي 5، كيل زون. عندك ذني العاب حلوة بعد، سلسلة خوش سلسلة، يعني العاب هواية عندي، تبديل العاب عندي وبيع اقراص هم عندي. هاي اللعبة مال بلاي 4 ذني هم، هاي هاي اقراص مال العاب بلاي 4. نجي على بلاي 3، ذني اقراص مال بلاي 3، هاي اصليات، هاي وهاي اصلية. ذني على 10، ذني على 3، تشتغل راسا اللعبة عكس ذيك ال copy. هاي مو انا مسلسخين، انا مشتريهن ذني على 3000 القرص، شغله بال multiman يشتغل راسا، يعني شكل القرص وتلعب. عندك اقراص مال ويندوز 10، ويندوز 7 هم موجودات، ويندوز 7. لابتوب هم عندي للبيع، لابتوب 75 هذا بلاي 3، هذا لا مالتي ما بيعه، كوايد ناس يقولوا لي بيعه ما شنو. هاي تحويله مال HD، بوسترات كبيرة رايدين، حتى مال ريزنت ايفل هم موجود عندي. هاي هم شغلات من عم معلقين، جلدات مال يدات، شغلات اخرى. هاي ماوس، يده، wire. اشوف هاي اي صح من هاي زرقاء يده حلوة. تقريبا ما يكون عندنا اصدقائي، اتمنى الفيديو عجبكم، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعلوا جرس كل جديد.